Salut tout le monde, j'espère que vous allez tous bien. Aujourd'hui, je vais vous aider à savoir comment peut-on avoir d'autres sources d'informations pour apprendre les langues étrangères. Avant de voir cette vidéo, n'oubliez pas de vous abonner, de la liker, de la partager avec vos amis et votre famille. Et je vous laisserai le lien de mon compte Instagram et mon compte Facebook dans la barre d'infos. Alors on commence. Comme vous le savez tous, pour apprendre les langues étrangères, les sources d'information sont peu ici. Et on a besoin de trouver d'autres choses pour l'acquisition des langues étrangères. كيما على بالكم كامل هنايا باش نتعلموا اللغات اجنبيه ما كانش بزاف كيفاش نقول لكم مصادر اخرى باش نجبدوا منها لي زانفورماسيون ولا دوطر ايدي ولا دي زيدي هكا باش نتعلموا بهم اللغات الاجنبيه. Il faut que vous sachiez qu'il y a des livres sur internet sous forme de PDF et gratuits. Il y a aussi ceux qui sont payants. هنايا قلت لكم باللي لازم تعرفوا باللي كاينين كتابات اللي جايين على شكل PDF ولا فورما PDF. كاينين لي gratuits وكاينين لي payants يسمى لي تسلكهم. Si vous avez la possibilité d'acheter des livres sur internet, ne vous privez pas. إلا كان عندكم إمكانية باش تشريو كتابات من الانترنت نورمال كيما نشوف انايا كانوا يقراو معنا في الجامعة شراو الكتابات من الخارج نورمال شراوها شيبا باغ ان سيت انترنت. المهم شراوهم دومونديوهم من الانترنت ووصلوهم. Vous pouvez aussi dire à une personne qui habite en étranger de vous acheter des livres. هنايا إلا كان عندكم اللي يقولوا لكم ولا des amis ولا ça dépend qui اللي يكون ساكن في الخارج وصيوهم باش يشريو لكم كتابات اللي تسحقوهم بزاف اللي تسحقوهم يا في السوتونس تاع الماستر يا في الليسانس يا في الباك يا ça dépend. المهم إلا كان عندكم كشما عبد ساكن في الخارج وانتم تتعلموا اللغات الأجنبية قولوا له يشري لكم. Cherchez dans les bibliothèques et aux grandes librairies des livres que vous avez besoin. Bon, كاينين des bibliothèques كبار même des مكاتب كبار كاينين. حوسوا على الكتابات اللي تسحقوهم وشريوهم ديريكت. كاينين هكا مكتبات ça dépend يكون تاع مكتبة ولا اللي تبيع فيها اللي يبيعوا فيها الكتابات ولا لي زافير سكولير. كاينه لي سبيسياليزي في الكتابات تاع لي رومان ولا الكتابات كيما نقولوا المراجع وهذوك. نتوما حوسوا والكتاب اللي تلقاوه واللي يعجبكم بزاف اشريوه واللي تشوفوه يساعدكم في القرايه. Il y a des livres qui expliquent la base des langues étrangères et qui ont aussi des CD audio. هنايا كاين كتابات هادو تلقاهم في المكاتب. هو كتاب يشرح لك اللغة الألمانية ولا ça dépend la langue étrangère اللي راك تقرا فيها ça dépend يا روس يا اسبانيول يا ايطاليان ça dépend. هما كتابات جايين كتابات ومعاهم ان CD audio يسمى تقرا وتسمع en même temps. Il y en a des librairies qui vendent ou changent des livres mais ils sont de vieux livres. N'hésitez pas à aller voir. هنايا كاينين هنايا حنا عندنا في الجزائر même je pense partout dans le monde entier كاينين des boutiques اللي يبيعوا ولا يتبادلوا بالكتابات. بصح الكتابات هذو قدم كيما انا هذو اللي شريتهم هذو اللي عندي هذو كتابات قدم يسمى كاينين دي بوتيك اللي يبيع لك والله اللي يتبادل معاك تمدلو كتاب ويعطيك لك هو كتاب واحد اخر ça dépend. المهم ما لازم تروحوا تشوفوا هذا المكاتب. كاينين حتى اللي يبيعوا في الارض هنا في الجزائر كاين حتى اللي يبيعوا الكتابات القدم في الارض نورمال. نتايا روح خير وشوف واش يساعدك. تقدر تلقى يا تاع الجامعة يا تاع الليسي يا تاع البريمير يا تاع لو قادر تلقى في هذو اللي يبيعوا الكتابات القدم.
y a d'autres sources aussi. Quand vous achetez des cosmétiques ou des produits alimentaires, ça dépend. حاجة اللي تشريوها قادرين تشريو حوايج من الخارج ولا يجيبوهم لكم نتوما. vous profitez de l'occasion هذه. كيما هنايا ان ليسور، هنايا في لو باكاجينغ تاعو كاين راهم شارحين به، شارحينو هنايا اون فرونسي، هنا اونغلي، هنا جو سي با ما نعرفش هاد لا لونغ هادي. هنايا l'allemand ça dépend، كاينين plusieurs langues، كاين حتى هذا جو بونس لو روس. هنايا بروفيتي دو لوكازيون كي يكونوا عندكم حوايج كيما هادو نتوما هاو عندكم لو برودوي بصح ما تبخلوش رواحكم تقراو هادو منا تقدروا تهزوا كيفاش نقولوا، تقدروا تهزوا الافعال، تقدروا تهزوا الفوكابولير الاخر لي فراز تشوفوهم كيفاه مكونين، كيفاش راهي لا فراز هذه راهي كيما نقولوا اون فرونسي ومنا اون المون كيفاه اون اونغلي. ميم هذو كيما يقولوا باش يقول لك لو مود ديتيليزاسيون، كيفاش تستعمل هذيك الحاجه راك تلقاها اون بليزيور لونغ. انت ما تبخلش روحك، على بالي بلي على بالكم بصح ما تبخلوش رواحكم. كوم باغ اكزومبل هنايا هاي مكتوبه هنايا دويتش غليتا شتيب لوكن فيكلا، هنايا سي اون المون، هنايا سي اون انجلي، سا ديبون. نتوما ما تبخلوش رواحكم بالحوايج هذو، على بالي على بالكم مي ما تبخلوش عمركم. كيما هذه سي اون كريم هيدراتونط، من هنايا كاتبين نورفيغيشو فورمل، هنا اون المون ديب مويستر بودي لوشن، هنايا مكتوبه بالانجلي، وهنايا فويختيغكايتسبفليغه سوين هيدراتون. يسمى هنايا واش كاين المون انجلي المون فرونسي. وهنا ثاني vous allez trouver les langues، هنا en anglais، هنا en français، هنا je sais pas quelle est cette langue. المهم راكم تلقاو ما تبخلوش رواحكم. كاينين اللي مكتوبين ديريكت بالالمان ولا بالفرنسي، كيما هذه مكتوب فيها بالالمان، وهنايا ثاني بالالمان. كيما ميم حتى دونتيفريس، تلقاها مكتوبه هنايا بالالمانيه، يشرحي لكم هاهي المان فرونسي، وهنايا واش كاين ايطاليان جو بونس ايطاليان. المهم كاينين حتى كتابات ما هضرت لكمش عليهم نسيتهم، واحد الكتابات اللي كيما هذا جيرمان فريز بوك. هنايا تقدروا تلقاو كتابات كيما هذو اللي يكونوا يمدوا لكم هكا دي زيكسبرسيون، كيما هذا راهو دي زيكسبرسيون هنايا بالانجلي وهنا يمدهم لك اون المون. هذ الكتابات هذو سيو تحبسوا عليهم عند هذوك لي بوتيك ولا اللي يحطوا برا في الارض اللي يبيعوا الكتابات القدم. Voilà quelques conseils de ma part pour vous aider à acquérir les langues étrangères. Bye, à une autre vidéo.